الانثى ديال السمان تيكون عندها هاد الصدر هذا ابيض ابيض كما تلاحظوا، راه شوية ابيض وفيه الكحل. اما الذكر واحد الدجاجة قزميه هي اللي كنا حاقرين، هي اللي صدقت تبارك الله بيضت. هادو راه ديال التلقيح، هاد البيض هذا. الانثى ديال السمان تيكون عندها هاد الصدر هذا ابيض ابيض كما تلاحظوا، راه شوية ابيض وفيه الكحل. اما الذكر تيكون شوية ليموني. غنشد لكم شي ذكر، حقاش هاد النتوه هادي لقيتها برا، خارجه برا تطير، هادي تطيروا من هاد الشرجم هذا كما تلاحظوا. ايوا عقبت انا البارح شريت واحد المقص باش ان شاء الله نمقصهم. كما تلاحظوا شد الظهر ديالها، الظهر ديالها راه ما فيش الريش، حقاش دابا سميتو الذكر تيبغي يلقحها تيحيد لها الريش اللي من ظهرهم. ورا الضفار عندهم ماضيين كما تلاحظوا، شو الضفار راه عندهم ماضيين هما. هاد السمانه تيداحسوا برجليهم تاهم بحال شكل دوك، ما تتزكاش هاد النتوه هادي راه قبيحة شوية. ايوا تطير. واليوم ان شاء الله بحال دابا عندها الجناح هادو، ها كما تلاحظوا الجنيحات هادو غنقص منهم، غنضربهم بالمقص هاد الربعه الاخرين ولا الخمسة الاخرين، ماشي كلشي كما تلاحظوا، ماشي كلشي كاع الجنح غادي نضربه بالمقص، غادي نضرب غير هاد الصف اللي من هاد الجيب بحال هادو. ها غنشدها من هنا، غنوريكم، غنجمعهم، غنجمع هادو بحال هكا وندير لهم ها صافي. دابا ما تبقاش تقطير، غنعاود لها الجنح الاخر ولا بلا ما نعاودو لها ماشي مشكل، نعاود لها الجنح الاخر. بانت لي هادي شوية قبيحة، بحال هاد الجنح الاخر حتى هو غادي نضربو بالمقص. بهاد الطريقة. وراه خاصني سمانه، لقيت هادي برا وخاصني سمانه. دابا غادي نحسبهم، حقاش انا عندي 11، حسبت دابا لقيت غدي غير 10. يلاه جيت دابا مع الصباح، تبارك الله زوين هاد الانثى. غنديرهم هنا في هاد الكريطينه كاملين، غنجمعهم نحسبهم. تنجيب ليهم غير هاد، تنجيب ليهم ثاني هاد العلف هذا، تبارك الله هذا ديال الدجاج البياضه. هذا شو يبان لكم ولا لا؟ نجيب لكم لاكوت الشمس. هذا ديال الدجاج البياضه. ولقيت اخوتي اخواني خواتي المشاهدين، لقيت واحد البيضة ديال السمان. هادي شي يومين بيضو بيضو جات وحده تهرست، وحده تهرست تبارك الله راه باقي ما عطاش داك المنتوج المزيان. مزوقه، تتكون مزوقه، تيقولوا فيها هاد الكحال بزاف. هادي اول تبيضه ليها تتكون في هاد الشكل هذا، البيض ديال السمان تتصيبها بهاد الشكل، تتصيبها يلاه بدا تيبيض السمان. وثاني تبدل عليهم الجو، وكنت نعطيهم داك المزقور. دابا راه جبت ليهم ديال الدجاج، غادي نخلطوا ليهم مع تبارك الله راه تياكلوا. دابا تنسيروا هنا بشوية تلقى شي بيضة تسف عليها ولا اما هنا فين تياكلوا تبارك الله. هاد السمانه هادي دريويشه، هاد السمانه. تعال تعال هذا ذكر، هذا ذكر، هذا ذكر. نحيد ليه تا هو الجنحين. صافي باش ما يبقاش يخرجوا. دابا تيجري عليهم واحد الفرخ قبيح ديال السمان. هذا ذكر، هادي تا هي نتوى سبحان الله. هادي نتوى الجناح عندها طوال، الجناح عندها طوال بزاف. غنقسم ليها. غير دوك حنا تنقولوا لهم الحميمية السيوف هادو، هاد الطوال تنقولوا لهم حنا السيوفه. نتوه زوينة جات. وواحد الدجاجة تبارك الله حتى هي بيضت ليا جوج بيضات. واحد الدجاجة قزميه هي اللي كنا حاقرين، هي اللي صدقت تبارك الله بيضت. هادو راه ديال التلقيح هاد البيض هذا، ان شاء الله غادي نخليها تقرق. لا بدات تقرق غادي نخليها تقرق على هاد البيضات. هذاك العلف غادي نخلطوه هنايا. حقاش هاد العلف اللي باقي هنا فيه هذاك مزقور منيل مطحون تياكلو السمان، ولكن هذا ديال البياضه. هذا نخلطو ان شاء الله هنا. صافي نخلي هاد البيضات هنا، حقاش واحد الدجاجة تجي تتبيض هنا، نهار درتهم هنا ولفت هنايا تجي تبيض هنايا في هاد. تبارك الله سريع هاد السمان. هذا ذكر، هذا ذكر، نوريكم تشوفوا الذكر. الذكر هو عنده هنا شوية الليمون باش يبان لكم، عنده البادرة ليمونية. هذا ذكر هذا تبارك الله. هذا راه هاد الفروج من السلالة ديال الكاستيانو، ديال كاستيون، ولا تيقولوا ليه الاندلسي النيغرو الاسود. شو عقب ولا مبقاش يدابز مع هذا، مبقاش يدابز مع الفروج هذا البلدي. واش بلدي ولا والله ما نعرف. بس تبارك الله الكحل راه زوين، هاد الكحل هذا زوين تبارك الله. عندي جوج 4 7، كاين اللي هي واحد 3 دجاجات من الجهة الأخرى. هذيك الصغيرة راه هي اللي بيضت دوك جوج بيضات، هادو باقيين فراخ، هاد البيضاء وهاد الحمراء وهاديك الكحلة يمكن حتى هي واش دجاجة ربما. دابا هاد الفلوس ما تيتفرقش على ديك الدجاجة الصغيرة، ما تيتفرقش عليها. شو هاد الدجاجة البيضاء ما عرفتها واش فلوس ولا هادي. ما عرفتش واش فلوس يدير واحد المشي في شكال. نشوف يدير واحد المشي في شكال بحال الدهم، بحال العود ديال الدهم، تكون العود ديال الصناعة تيتبومبا. والله ما عرفت واش دجاجة ولا فلوس. تبارك الله. هذا الفور مسكين هنايا بقى هنا، تنحقاش تنخدم تنخليش يخرج، تنخدم هادشي ديال الدجاج تنعاود ليه في السجن هنا. ايوا تنخليه مسكين هنايا مبرزيط، راه هو تيبغي يلعب باقي صغير، وحنا ما ساليش هذاك اللعب، تنقادو بعدا كنزرع ياك تنفور. والتهريطه عندو تبدلت بحال بغا يبدا يرشد، مخلي ليه الماء العلافات التساع عندو موجود هنايا. دابا الا خرجتو غيبدا يلعب ويجري تيبرزطني وتيهز ليا تا الحوايج ديال الخدمة، الرامينطه تا هي تيهزها. هادشي بحال هكا اللي تنخدم راه تبارك الله كما تلاحظوا راني تنقسم فيه هاد الكوري، تنقسمو. خليت هاد الجهة هادي راه ماشي ديال الدجاج، راه جا هنا الدجاج تيجي هنايا، حقاش هنا هو الدجاج عزيز عليه الرطوبة وداك الشيء، تيبقى يبحث يصيب الدود، تيبقى يبحث في الارض. دابا الدجاج راه عايش عادي، داك كما تنقولوا طبيعي. شوف كما تلاحظوا راه البلاصة راه كاع حفره، تيبقى يحفر بزاف، خصوصا ديك الدجاجة الصغيرة اللي معنا الفروج ما تتزكاش، وحقاش تبيض هذيك الدجاجة. ايوا هنا فين قسمت هنايا تبارك الله بلاصة الدجاج، راني البارح سديت عليهم ما خرجش كاع الدجاج، ما خرجش، ولكن هذيك الدجاجة هي وداك الفروج طاروا مشاو دخلوا على السمان. جبت هاد الباش هذا بأورو المترو، أورو المترو، جبت واحد 40 مترو، جبت 40 مترو اللي جبت. صافي زكيتو، درت ليه هنا هاد ال blanche، باقي ليا الفوق، غنزيد الفوق، راه باقي الفوق ما مغطيش، غنزيد نغطيه باش ما يطيرش الدجاج. ايوا هذا الخبز تنجيبو الدجاج راه تا هو تياكلو. قال لي واحد الاخ ما تكثرش من الخبز، الدجاج راه تيسمان ما يبقاش يبيض. ايوا الحمد لله تنستافدو. انا خصوصا انا عندي مع تربيه الحمام الزاجل، الحمام كامل، الحمام النفاخ ديال الزينة الديكور. دابا كون جبت هنا سنفور هادشي كاع غادي يكرفصو لينا ما يزكاش. وواحد الوصفة حتى هي، لقيت واحد الدجاجة تتشخشر فيها التشخشيره، جبت ليهم هاد الثومه والبصله، الثومه والبصله راني درتها ليهم في فرح نص. شديت واحد الثومه قسمت، نقيتها مزيان، نقيتها حتى بدا يخرج منها الماء، قسمتها على جوج وعطيت الفراخ ديال الدجاج نص حبه في الفم ديالو تيسرطها. دازت يومين ولا به خير، مبقاش يشحق. ها هي هاد الدجاجة زوينة تبارك الله، وما تيتفرقش عليها هاد الفلوسه، وها صغيرة وتبارك الله صدقت هي اللي باركه مسعوده. هي شحال زوينة سبحانك يا جليل. بداو بلا فرجها 3 مرات. الوز ها هو تبارك الله راه مازال غادي نمشي نقادو باش ما يبقاش بحال هكا. يلا حطيت ليهم الخبز راه كالو الدجاج تيطحن الخبز هو هذاك البط اللي جد كحل، البطة ديك السلالة ديال الكاكي تيقولوا لي هنا بالصبلني ديال الكاكي، هذاك اللي تيوجد راه بدات القضية تبارك الله. هادشي زين تبارك الله الصراحة يا اخواني خواتي، المشهد الفلوس راه زوين. عند واحد هاد الحيوانات بحال هكا عالات. وطلقت نسيت انا لكم الكليبات ماوكلي ومورينا، طلقتهم على دوك البطات غندربهم على البط، بقاو غير تيشوفوا فيهم. ولفوا ليا ديك الكره، اغلبية تيتبعوا الكره تيديروا على الكره، تيباسيو على الكره. اما البط انا نزقع ليهم اللعب ديال الكره، مابقاش نلعبهم الكره. الكريبات وغادي نسد عليهم واحد السيمانة تينساو الكره، وندربهم ثاني على البط والغلم. هادو هما البيبان اللي سديت تا هما. هادشي راه غير dépannage، راه هادو غير هادو سديتهم البارح باش ما يخرجش ليا الدجاج صافي. بغيت يولف. مازال غادي ان شاء الله نجيب داك ال grillage حتى هو، وهذا غنخليه هو الباب. راه تا الكحل هذا تا هو بدا تيديماري تبارك الله، صافي بدا تيتسانسى مع المزرعة. تيدخلوا هنا هذا داير ليهم هنا العلف ديال الدجاج البياض، دايروا ليهم هنا. البارح ديبانيت زكيت هادو باش ما حقاش دير باقي غادي نقص منها، جاتني طويلة. هنا كاينه مترو، الباب فيه مترو 15، وهذه لقيت فيها مترو و25. هاد اللوحة غنديرها لتحت باش الدجاج ما يضربش يشرق لك هاد الباش هذا. هادي حتى هي اللي كنت نغطي بها الباب ديال السمان شتا هنا، مازال غنريقل هادشي الحمد لله. راني باقي حاط هنا الرامينطا، ادوات ديال العمل، مسامر، منشار. ايوا هنا هادي درتها ليهم مع الله وعسى يبيضوا ليا دوك الوزات ولا البطات. هنا راه تيطلع غيعود يبيت. هو الحديد ربما راه بارد على الطيور، الحديد تيبغي العود اللي تيبغي. هنا فين هاد الماء هذا الصباح هذا دفق البط، والبط اخوتي تيوسخ الماء تيوسخو، وهذا غادي نسقفو ولا نخليه بحالكم ماشي مشكل. واخا تصب الشتا تدخل هنا ماشي مشكل، هما تيضلوا لهيه، بغيتهم انا يبقاو عايشين طبيعيين. راه عطا الله في اتساع لا بغى يبيتو شنو مضرب، ما تصبش عليهم الشتا ديك الجهة. ولكن هذه نخليها منفسه، هي normalement راه خاصها تسد، خاص بلاصة فين تبيت الحمام ما تكونش الرطوبة، ما يكونش سارد. وتبارك الله راه غادي تنسدو في هاد الامور. هذا الخبز تا هو حطارو قرشتو على جوج بين ما جاوني واحد الوكالات ديال الدجاج راني مضوموندي عليهم. وهذا الماء درت فيه الثومه والبصله، راه عاطي الريحة هنايا، الثومه والبصله. تيشربوا منه الدجاج، راه مزيان جهاز التنفس. هاد الوصفة هادي راه كنا تنضربوا بها تبارك الله، ضربت بها انا سماره حمامه طلقتها من سماره طايره عندي في دار ولاد زيدو، حمامه فرخة تفرخت عندي، صيفطنا لعبنا سباق من سماره. والله الا كنت نعطيهم غير الماء والبصله والثومه والحلبه، تنكون مرقدها، الحلبة تكون مرقده مع الزيت البلدي، تنكب واحد شوية في الماكلة ماشي في الماء، الثومه مع الزيت البلدي وسميتو البصله تديرها مع الماء. هادي الدجاج. اما الحمام ما يشربش لك الماء لا شم ريحه البصله، الثومه يشرب مع المدة يولف يشرب الحمام. البصله لا خاصك تحكها ليه مع الماكلة. لا بالنسبة للتربية ديال الطيور لعلك ترضى ما شاء الله، عندنا به تجربه، حقاش الحمام خاصو يمشي مسوفلي لل course السباقات. سديت هادشي شوية من هنا. البارح كنت تنفيكسي هادشي بالمسمار داك الكحل ديال التكردين، ها هو. وانا عندي هادي عندي في الطوموبيل هادي داك كرافوز، شاري الكرافوز هو 21 اورو، 200 درهم، وكلشي ليه شاري ونسيتو، وشريت انا المسامر وصندوق حتى لهاد الصباح هذا باش اللي فكرني فيه هاد الكرافوز، فكرني فيه ال grillage اللي قلت غندير ال grillage باش ديك الجهة غندير فيها الطيور، غندير فيها ال canard، ندير فيها ما عرفتش اش غندير فيها، واش ندير فيها ال canard ولا شي طير ولا الخلاط، ولا ما عرفتش باقي. وتنقول لا راه غادي يخرج ليا الفراخ من هنا، ولكن قلت خاصني ضروري ندير ال grillage باش ما يخرجوش ليا الفراخ. قلت ال grillage غنشدو بالكرافوز، وانا نتفكر الكرافوز باش عقب جبتو هاد الصباح صافي ما غنكملش بهاد المسمار كاع، دقيت هادشي كامل مشدود غير بالمسمار، وانا عندي الكرافوز دابا نضرب ضربات صافي تلصق هاد الشبويك. هذا هو اللي خاصني نشري، هو هذا هو ال grillage ديال الطيور وديال كلشي. هذا راه طايح، ربما داك الفلوس البارح خرج من هنا، هو ديك النتوم مشاو بيتو مع السمان. كاين فين يبيضوا بلا ما ندير لهم داكشي، نبقى نخسر في الفلوس شري ما شري داكشي عاد خربيق صافي. هادشي راه يطليك بالبيض، هادي ها راه تقدر تطليك بالبيض. ودرت لهم هادي حتى هي ديبانيت لهم، ها فهمتي تخشاو. هادو هما اللي مساكن وحده فيهم صفات التشخشيره، عطيتهم التومه، فرح ديال التومه، باع ليا داك السبالوني، باع ليا صاحبي فيها التشخشيره. انا ما قديتش نبقى نقلب، سبحان الله تحياو، ما قديش نبقى نقلب في الدجاج قدامه ونحلي فمو ونقلبو لي يكون فيه ال calcaire لداخل. ال calcaire هو هذاك اللي تيكون في المقراج، داك ال calcaire راه تيكون حتى في الفم ديال الدجاجة لداخل، تتصيبو بياض هاد جهة الحلق، تتصيبو لداخل، هذاك راه واعر، هذاك تيعادي لك الدجاج والطيور كاملين. ما قديش نقلب، قلت غادي يقول هذا ما طيحش فيا، فهمت؟ ايوا ديتهم تا جبت هنايا بدات تشخصر، ولكن هي ما فيهاش، غير وسط الحلق ديالها من الداخل حمر وتتشخشر، ما قداش بغات تبدا فيها التشخشيره. ايوا عطيتها بالثومه، جبت لهم البصله، دابا الريحة عاطيه هنا تبارك الله ديال البصله والثوم. مازال غادي نجير هادشي، مازال غادي هادشي غادي يولي زوين ان شاء الله. هاد البريك وهادشي تتشوفوا فيه هادشي هذا ما يبقاش، هادشي غادي يولي كامل هنايا اي فين يبيض الدجاج. لكن ما نكثرش انا الدجاج، حقاش الدجاج اخوتي راه تياكل الدجاج، لا كثرت منه راه تياكل، خاصك هو ديرو على مشروع. اما تكثر منه ويكون عندك هنا، تكون عندك الرخصة ديالو هنا في اسبانيا، راه ماشي الخاطر دير السمان كثر منه ودير القنيه ودير الدجاج ودير الغنم، ما يمكنش، خاصك الرخصة ديال تربيه الحيوانات. اما دير الدجاج بوحدو ولا دير الغنم بوحدها ما تخلطش، ما عندهمش هما داكشي خلط. هذه غير هوايه، 5 دجاجات، 10 نعجات، شي حاجة من السمان، شي حاجة من هذه، ما تكثرش. هذه راه البلاصة راه تهزتها 1000 دجاجه، ولكن انا ما نديرش انا كاع هادشي هذا. ولا بغات تبيع البيض خاصك ثاني يكون عندك الرخصة لمن تبيع البيض، ما يتيقوش يشريو من عندك هنا البيض. لكن انت داك الدجاج فيه شي بكتيريا ولا شي حاجة ولا شي مرض تصدق داير مشكل، خاصك القوانين وتدخل، وكل مرة يجي عندك الطبيب هنايا يشوف الدجاج واش مريض واش صحيح. وهنا الغنم تيحيدو هنا قطعه ديال الغنم على قدا تيقتلوها، ساويه زبالة ديال الفلوس لا صابوا لك شي حاجة مريضه عندك. ما بالك ما تقدرش. واخا تنشوف انت عرفتي تقول دير عند مولادي دير، عارفكم ما عارفينش. وثاني بحال هاد الحجر راه ما نخليش هاد الحجار. واش هذا كل مرة راه بديت تنتفح العواد هنا، حتى بحال تكون راشقه ليا تنبقى نتفنن في هاد الشيء هذا. ها هو العواد هذا وحيدتهم، ها هادو تنقلعهم من الارض هنا تا يكرمو مزيان، وغادي نحرقهم هنا، وداك الرماد تيولي تمرمغ فيه الدجاج وتعطي البيض تاني مزيان. تنقلع هذوك العواد من هنا. انا كان بغيت نخليهم حقاش تتولي ما تبقاش تتقدوز، تتولي بلاصة خاصة للدجاج. دابا الا حيدت العواد من موالاه قدوز تتخسر لهم هاد البلاصة. انك تخلي هنا واحد المسرب هو اللي تيديني لعند la piscine، تيجي من هنا واحد المسرب تنجي من هنا تمشي لعند الباب. دابا الا حيدت العواد هادشي غنبقاو ندوزو انا والدراري والولاد كاع نخسر لهم ديك البلاصة. داكشي باش انا كنت مخلي هاد العواد ومخلي الحجار، بغا نخلي لهم بحال شكل الغابة، فهمتوني، بحال شكل الغابة. وهذا هو سميتو la piscine غندير لهم ان شاء الله. وهذا هو la piscine، هادي راها وراده ديال الغلم، ها طويلة غنديرها لهم la piscine. راني حيدت بديت نقلع في داكشي اللي كان هنايا غير محطوط بحال الحكة، قلعته وكاع طاح هنايا، صبت عليه الشتا. غنحيد ثاني هذاك المرطوب اللي مشدود غير على سبه، غادي يتحيد كامل. وغادي نضرب ليه ال ciment، نضرب ليه ال ciment يولي ملاس ما يبقاش يخرج الماء، ونصب غادي حتى هو هنا بالجير، وندير هنا شي دروج من يطلعوا البطاط الوزات. راه هما ذكيين، راه تيعرفوا البلاصة اللي كاين فيها الماء، راه تيبقاو يجيو لها ديما. وغادي نشد واحد القادوز غنديرو بجناب السقف، ونجيب واحد ال tuyau طويل لا صبات الشتا يولي يعمر راسو بلا ما نبقى نضيع في الماء، واللي يعمر هنا الراس الماء. هذاك اللي عندي واحد الهيره تيعمر على واحد الكوري، واحد الشريش تيعمر ديما هذا. ايوا اخواني خواتي المشاهدين، كما تلاحظوا هذا الفلوس هذا راه ديما مع هاد التيوه ديال هاد الدجاجة. سبحان الله تقول couple ديال بحال شكل الحمام. عمري ما شفت انا الدجاج فيه هاد ال système، اول مرة. تيقولوا راه كل فلوس مع 5 دجاجات تيكون معاهم، ولكن هذا راه ما يتفرقش على هذه، ولكن راه بياضه تبارك الله سبحان الله. تبقى يقرق معاها وصافي بحال شكل الحمام، حقاش الذكر ديال الحمام تيقرق على البيض هو والنتوه ديالو، الدجاج لا، هذا راه ما تيتفرقش عليها. ايوا بغيتهم ان شاء الله ثاني يبيضوا ليا البزاز والبطات، ها هما هادو ما تيتفارقوش، هاد البطات تيسيروا وحده ورا وحده، واحد ال système عندهم بشكل. دابا تتبقى تكتشف، فهمتوني، تديروا جوج من الحاجة اربعة هكا تتكتشفوا الحيوانات، تتعرفوا اش اللي تياكلوا، كيفاش تيتمشاو، كيفاش تيدافعوا على روسهم. زوينين صراحة ما شاء الله زوينين. وجدت هاد الالوان ديال هاد الدجاج، جبت الابيض الاحمر، الكحل، دجاجات باش تستافد من هاد السلالات. كاينه سلالة زوينة. وانا خصوصا اخواني خواتي المشاهدين، الخدمة ديالي راه ال charge ديال الخروف والنعجه. اللي عنده الخروف ولا النعجه هنا في اسبانيا، كيعرف شي اسبانيوني خدام معاه ولا شنو في هادشي ديال ال charge ديال الخروف، يعيط ليا، عنده داكشي اللي عنده نجي نديو، غير يكون ثمن مناسب. حتى اللي بغى يشري مع داك تيصيب ثمن مزيان ماشي غالي الثمن. دابا راه غلات انا السلعة هنا في اسبانيا. الخروف كان تيتباع غير ب 3 اورو 60 سنتيم الكيلو، دابا راه ما تباع غير 5 اورو 10، 5 اورو 20 سنتيم. سبحان الله غلا، ولا طلب كثير هنا في اسبانيا على الخروف والعجوله. سلفور هرط هرط. ايوا دابا اخواني خواتي المشاهدين، غادي نكمل ان شاء الله هاد السجنه ديال الدجاج. مترو 15. كما تلاحظوا اخواني اخواتي المشاهدين، هذا هو ديال القطاع ديال العود، تيقول لي disco de madeiras ديال الخشب. ها السهم لهاد الجهة تيدور لهاد الجهة بحال تيقطع، دير على حساب السهم. هذا خاص بالعود هذا. هاد قال عليا شحال مرة تنسى تنبغي ندخل يدي. كما تلاحظوا هذه الزريبه فين تنطلق سنفور، وهنا فين تيخرج هنا السمان، هنا فين تيخرج السمان. هو ما تيطيرش من فوق هذا السقف، ما تيطيرش. هي تبان لي دروك ملي بغا نخرج من هذاك الباب نجي لهذا الاتجاه، هي تبان لي السمانه من حدايا من هي طير، وطير حدا رجلي خلعتني، تدير واحد الصوت بشكل طارت. هي تجي هنا هذيك 11، دابا كاين عندنا 10 لهي. هايا نتخشى ليا هنا. ايوا جا باش شد عليك لتم مزيان داروها. نخشي لتم جات ما بين هذيك. راه جات لكم لنا ترى خطارة السنة. علاش هو تيديروا داك السلوك ديال الصيد؟ يكون اذكر. تكون نتواز، انا ما بغيتش نمشيو ليا النتواز. شوف فين كانت تضل الدور هنا كيف. ذكر هذا ذكر، هو باقي محمرش، باقي بيض، باقي بيض، باقي محمرش هاد البلاصة هادي، باقي ما داراش بني بحال تيقولوا لون. سي دابا المقص، راني مقاس لي البارح هذا الجناح ديالو بالموس، الفريش ثاني ما عرفت من تيخرج، ولف هذا دابا يخرج. سير نجيب المقص ما عرفت فين درتو، ها هو باقي عندي في الجيب. زين نكمل ليه. دابا عندي واحد الفرخ تما ديال السمان هو اللي تيبقى يجري عليه. قصني مزيان. شتو ضربتو البارحة غير بالموس، شتو برا النيس. دابا هو راه تيبقى تيعرف. هذا دروك نخليه بحال تيعرف دابا الخرجه صافي، هذا ولا تيعرف يطير يخرج من فوق الباب. هادشي تا هو غادي نحيدو، حقاش انا غندير تدريب هنا ديال الغنم مع الكلاب.